السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله الله. يساعدك حجي. يا مية هلا. شلونك؟ والله على ابو خيمة الزرقاء. شنو هاي الراديد هالوقت؟ كارثة. لك ترقع والله. وحق فرجوها. الله. الهم شكر وتقبين. الله. اكل ملح والصعدين، الهم شكر وتقبين، اكل ملح وتهبطين، كوشكو كوشكو كوشة، والنوب شو يرد عليها؟ ولا شو سويت ابوي؟ اشوف البلاء طقنا بداعش. ايوه حق علي، من وراكم، من ورا كبشاتكم. من وراكم، والله لا يوفقكم الروادي. كبشاتي يا كبشاتي. رواديد انتم، انتم كون تدري شو تسوي؟ تفك زروره هيك وتجيب لك سطر تيزاب والصب. اي بالله شوهتوا العظيم. سمعة اهل البيت. ايوه علي، هي المشكلة تدري شنو؟ يا يابس، انا اريد اعرف شنو معنات يا يابس. يا يابس، هذا اليا يابس بالكلمة الفصحى يا يابس يعني شنو؟ شلون سعد اليابس؟ زين، مشيني شني؟ مشيني. حبوب؟ مشيني يعني وردي. بالفصحى وردي ها. الهم شكر ودقبي. إيه، واكل ملح. وتهبطين. كفشاتي يا كفشاتي، وي الله ربكم كلها تحبكم مصطفى الحجي وي. يعني يعني. يعني كفشاتي يعني جد حنش، يعني البطل الدولة العلم. راح اقول لك قصه فوق الوادم.